Mais vous êtes quoi comme peuple؟ Mais واش تكونوا نتوما يا الشعب الجزائري؟ انا ضحيت حياتي كامله، فاميلتي، مرتي، وليدي، المؤسسة تاع الشركة تاعي، صحتي، باه اليوم نشوف كي صرات المشكل تاع حكيم دبازي راكم تاكلوا normal، الحريره، الشوربه، الزلابيه، البقلاوه، normal. يعني كنت ما ديروا كيف كيف. عيب عليكم، عيب. على بالكم j'ai mal، راني نادم. على بالكم بلي راني نادم، ونقولها لكم في هذا الشهر رمضان الكريم، راني نادم بلي ضحيت مرتي، وليدي، صحتي، شريكتي، عائلتي، باه انتوما تاكلوا الحريره والزلابيه والشوربه، وجزائري مات في الحبس وراكم راقدين. Mais vous me dégoûtez. راني كاره منكم كاع كيما راكم، وحاشا اللي ما يستاهلش. Vous me